يا ولك خايف فلك طرك وكعليوي هسه ما متريق. عليوي حلو حلو عليوي. جا حلو تموت من الجوع يا يمه. يا عمن صينية انت مو حلوة. انا موش حلوة وانت الحلو يا يمه. يا عليوي يمه بعد امك اقعد اشرب لك شاي عاد. يا طرقعت الشاي كتلتوني يا جماعة، اريد انام ولكم الليل كله ما نايم، اريد انام. يمه عليش شنو الشلش يشخر؟ يا يمه العيبي. العيبي حلو العيبي. ونعيم حلو الا سعيد موش حلو. عليوي عليوي. يا عمن راح اشرب الشاي يا عمن وافرج لك. لا شهواي راح انام يمه. نعم. عليوي؟ بلي جناب الشيخ عليوي، وهو هذا اللي جابني لحضرتك من الصبح، وبصراحة لو كان ممكن البارحة أجيك بالليل ما تأخرت لي هسه. وكون قصدك ما دام العصابة سيلت عديه لزوم هو وياهم؟ محتمل جدا. من رخصة ابوي. انتظر انت. اتمنى جناب المعاون يحط بباله المطلوب يصير ابن عمي، وان كان تهمته دخلة البستان ترى البستان لاخوه ابن عمه وما اظن القانون يعاقب عليها، وان كان سالفة كم مقطوع شفتوا على مفارك بليلة ظلمة وشتفوهم، اظن يو كاضيهم وعارفين منهم عليش يسألون عن عليوي احسن من دوخة الراس هذه كلها. جناب الشيخ دا احس اكو لهجة عتب وانزعاج بكلامك، واعتقد هاي المشاكل كلها سببها سرقة حلالك اللي ما يبعد عن قصرك الا امتار قليلة. جناب المعاون انت صاحب وظيفة وتعرف واجبك كل الزين، وانا كبير اخوتي وكبير الوادم البديسيم كلها وعارف واجبي كل الزين. الوادم البديسيم وبهذا الريف ما تعرف غير العشيرة، وان كان واجبك ما يتخطاها اخذ راحتك. يمه. هاي يمه. حبوبتي ما هي بحجرتها. جا وين راحت؟ ما اعرف. توكدتي لو هيجي؟ توكدت مالها ذكر بالبيت كله. جا وين راحت؟ عمة جا انا شبيدي؟ كل شي بيدك يا كشخي. جا انت لبالك صرت سركال تاخذ راحتك؟ لا يا كشخي، السركال كل العيون مفكوكة عليه، ولو غلط سالفته صعبة، وهالحسبة تجبارك تشهد له. عمة انا لهسه ما اعرف انت ايش تردين مني. اسمعني يا كشخي. قولي عمة. انا مرة كبرت واحس ايامي قربت. عمة عمرك طويل، من عمري على عمرك. تسلم عمة. شنو ناخذ عمرنا وعمر غيرنا؟ هسه ما علينا. اقول لك السالفة اللي ابدا اقول لك اياها ما اريد احد يعرف بيها غيرك. ولك انت تعلمني بعليوي؟ لا ابويا جا انا اعرف اكثر منك، لكن انا شو اقول؟ الحذر واجب، يعني طلع عليه ولا غدر الله وياهم. شو نقول للمعاون؟ وش نقول لهاي الوادم اللي راح تاكل وجوهنا يا ابويا؟ جا شو تريدني شو اسوي؟ اخلي عليه مراقبة؟ وشنو لو خلينا عليه واحد اثنين من زلامنا يتنوعون عليه، وين يروح وين يجي ويا من يقعد وشي يسولف. بويا لا تنسى دخلت عليوي التوغيف ببغداد وقعدت ويا الموقوفين هناك، ما هي سالفة هنا وانت تعرفهم كلش زين، يفرون راسه فر. وانت لبالك المعاون عود راح يفك عنه؟ بويا حتى اذا ما يفك عنه، المهم احنا نأمن ارواحنا منه قبل ما يجيب لنا طلابه. انا؟ شاياه لغيرك يقدر لها. انت ابن محيسن الحيد ما قال لي يوم لا. عمة جا انا يا يوم قايل لك لا، بس هاي السالفة صعبة. شنو الصعب بيها؟ شنو الصعب بيها؟ عمة تريديني اقتل عليوي وشلش وتريديني اقول لك السالفة سهلة؟ جا انت غير تسعني، ليش اريد اضيع ذكرهم؟ خايب يمه، انا غير خايفة عليك. خايفة علي؟ عمة جا انا شو اللي غلط؟ الك غرض يا وليدي. انا؟ اي انت. اظن يا ابني السالفة العتيجة طلع لها حجاي جديد. سالفة عتيجة شنهي؟ حجاي جديد شنهي؟ عم بروح ابوك فهميني شنهي السالفة؟ أشوف شيخ عجاج تغيرت لهجته، احتمال الموضوع صارت بي ملحة من جانبي، بس الرجل من أول لقائي بي أبدى استعداده للتعاون بكل أريحية. زين شنو اللي غيره؟ شنو؟ قول طلعته من الحبس لأن ما قدرنا نوصل وياه النتيجة، لكن دا أقول لك العصابة دخلت النقطة وهي تدور على عليوي. شنو معناتها؟ يعني ما إلها غير تفسير واحد. عقلك ضمد؟ كان ما دخلت عليه وسألته شماله. انا سأله هو دش الشري طافر من عيونه يقول لي سأله. شا شماله؟ المحفوظ غاثه؟ انا عارف المحفوظ كلش يريد خاطره. شا هو دوم يحكي بالمحفوظ بخير. شا شماله يا حظي؟ اخ هسه يطلعنا من التوغيف وعارف شماله. اقول لك ضمد، انا ليش وقت اظل محبوس؟ بس لا على ما اقضي مذكراتي. كانت بديت بيها. بصدق اغم، شا ليش اكتبها بلساني؟ يمه ليش ما نودي خبر لابوي؟ شو نقول له؟ نقول له حبوبتي ما هي بحجرتها، يودي شلال يدور عليها. هو بيا حال واحنا ندوهنا بسوالف حبوبتك ما تنقضي. اقول شو ما سمعتني؟ هي لو سامعتك تركك هيك ما ترد عليك. هلا قولا الا هي وين كانت؟ كا عليش ما سأليها؟ لا عمي لا، شنو انا سألها؟ ابوي كاتل شنيشل ومرته وشلش المهبول يصير بينهم، وهاي الطلايب كلها وحرقت بيتي. شليش المهبول كلها هو مسؤول عنها. شاشنها معناتها؟ نوعه ابوي يقتل اخوها وما متاثره، لا والدور خايفه علي من شلش، لا ياخذ بثاره مني. انا راح انجن، راح انجن. لا والسالفه داخل بيها عليوي. جا عليوي شنهي دخله بالقضيه؟ لا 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 لا. رحمة الله على والدي غني. عليوة غني؟ اي غني غني يا عمان. عليوة اغني لك اغنية يا عمان. اي يا عليوي يا عمان باطل نوح، يا عليوي يا عمان باطل نوح، شالت يا عمان وريد نوحك يا عمان بعد شفيت يا عمان تقعد شوية. صوتك يطيح الطير. اقول لك عليوي تعال اركب وياي. لا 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 اخوي لا تورطني، ظل انت قاعد من حيث انا العيب موصين عليك. اي وانت 24 ساعة تبي تروح تقرصك هيا عقربه انه وين الطوشي وانه بجاب العيب ويا نعيب عمي اذا تقابلوا عليه اثنيناتهم يسوون ثري. يا عمي عليوي اركب انت وانا انزل. ادري شا هو مطي شلون نطيح حظه. لا عم قوه انت ظل مرتاح لا تورطني. زين يا عمي عليوي مطي حلو. ياهو المطي. اي لا هو حلو، هو احلى خوته. اي احلى خوته من حيث امه جابته عمت عين، هي جابتها من اخر بيتي وماتت منه. يا عمن ماتت؟ اي ماتت. يا عمن ام المطي حلوه. اي مع شوف خلفتها تارس السلف. يلا يلا تغني لي يلا. احلى اقول لك هلال، اريد اسالك سؤال. لا تنمستحي. لازم تستحي يا بدير، من حيث انا اخوك الكبير والاخو الصغير الما يستحي من اخوه الكبير موش اخو، وانا ما طول انت استحيت راح ارخصك تحكي. قول يا بدير. اقول لك شنو السالفة؟ انت مالك نيه تتزوج؟ شنو تسودنت؟ شنو؟ اظل من غير مرة؟ شاش كاض ايدك؟ اولا ابوي وثانيا المرة. ابوك وعرفناه، المرة شنو هي؟ شاظنك انا اتزوج اي مرة؟ ولا كان هلال العذيب، هلال العذيب محطم قلوب حديثات السلف كلهن، اتزوج حالي حال الوادم؟ كان حاط عينك على مرة؟ انا حاط عيني على الكل، لكن لي هسه ما لاقي اللي تبز قلبي بس وتفيض دمه. والله ما لقيت تبز قلبك وتفيض دمه، كان تظل بدون زواج؟ اظل شني جايز من روحي؟ شوانا انت شني؟ انا هم اريد ازوج، اظل بلا زواج؟ شت بكيفك؟ شاف كيف من؟ ولك شا غير قانون السلف يقول يزوج الكبير يلا الصغير. شا ظنك ما تزوجت اظل انا احرق بروحي؟ شا غير انا كبير عمي، الله كبير والله دولة بتني وياك. اترك السالفة اقول لك، اترك السالفة. هذاك ياهو، ذاك مو عليوي. اي عليوي، شا هو موش محبوس. وهذاك ياهو وياه، انا اخوك هذا شلش. اقول ها يمكن طلعوه من السجن. اي ايش مالهم؟ يمكن صاحبهم حرن. يعمل عليوي، يعمل انا ما اقدر اشيل المطي الاك. انت على كلي بعد، شو انت ماكل الدسيم كلها؟ اخوي ها اخوي عليوي الله يساعدك. ويعمل عليوي يعمل ذول الهوهو. هلا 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 اخوي، هلا هلا بالهين. اخوي على الخير، شنو طلعت من الحبس؟ خير هسه وقتها، تعالوا ساعدونا. شنو حرن؟ لا نريد نشيله. شنو تسودن تشيلون مطي؟ يعمل شنو تسودن يعمل؟ اي ولك تسودن، تسودن خايب، ولك صعدت عليه شلش ومشينا. قالوا شوف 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 شوف، مصعد المهبول وهو يمشي، صعدنا اثنيناتنا. قالوا شوف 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 شوف، صاعدين اثنيناتهم على هالحيوان، خطيه هالحيوان شنو ذنبه؟ نزلنا اثنيناتنا ومشينا ثلاثتنا، انا وشلش والحيوان. قالوا شوف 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 شوف، عايفين الحيوان ويمشون على رجليهم، قلنا الا نشيله نشوف الوادم ايش تحكي بعد. يلا وياك شيله شيله شيله. شقولا بعد؟ المحفوظ ينتخبيه وما ادخل البستان؟ قلت ما منها بعد، يوم وسع لو وام المساحي ادخل ودخلت قبلهم كلهم. صدق خالي؟ اها كذب عليك وما خفيت. انا الغاوي اخاف ام داني ان كان خفت، وادخل واخذ لك البستان عرض بطول وكشخيل وشلال يتراجفون ومشلبين بي، وانا دخلت البستان ودورته شبر شبر. شا عليه وش عنده بالبستان؟ يقول يدور على شليش المهبول. هسه ما تقول له هذا ايش عنده، راكض ورا شليش المهبول ليل ونهار، خايفة عليه لا يورطه ورطة يوم شيخ عشاش، حتى لو يجيب الحكومة ما يطلعونه منها. خالي هو صدق طلع لو تكذب علي؟ خايفة هلي قلش طلع بعد عليش هالملحة. ولك هودي هودي لا يسمع ابوك ويهيش علينا. جا غير اريد اتوكد. ولك موش علي قلش طلع، هشمت بيتي ولك نص حسه شلون تلحين؟ ها شو تبسبسن؟ شني ما مصدقات بيه؟ لا اخويا شنو ما نصدق بيك، قابل انت قاعد تلتح علينا؟ نومية انا يا لتاح كان من زمان صار براسي خير، لكن عدل والوقت مطيح حظي. اقول لك نومية شنو السالفة؟ انت بعدش ما تحكين ويا ذيب؟ انا احكي وياه، اسمعني تسودنت. خالي احكي وياها، ترى كلنا ما مرتاحين لزعلهم. خويا نومية تسكت تسكت، كله من وراك. انا؟ يا ابوي انت اخو مريتك، جا يوم نجيتك زعلانة ومخليني عندك يومين ثلاثة اربعة، جا عذيب وتوسل بي ان انت وين انت تمشي حكاية الفويزيه. هاي بيا فوزية، فوزية شنهي وجانا انا اخوك البطل ذيب البساتين، اخاف من مرأة. بالله اقعد اقعد، لا تبيع بطولات ببيتي، ذاك كشخيل وروح تعنتر عليه. اها انا امية، شفتي رجلك يطردني من بيته. تسكت لا يطردني وياك. شنو ولا طردك؟ خليه يطردك، بيت اخوك موجود. لا بس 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 لا يسمعك. شنو ولا سمع؟ خالي اقعد، انت تريد تهيجها علينا مرة الاخرى. ما اقعد، اقول لك اقعد. ما اقعد، انا ماشي. وردة. ها ابويا. ابويا ذهب الغدا ما طول ذيب البساتين ولا. وردة. ها يما. يما قومي يشوي لنا سميكة. الا موش بنت شلاقة كلها شوك. وردة. ها ابويا. اذا يعجبك ترحين البيت اخوك بعد احسن، خفة وراحة. وردة. ها يما. يما خافوا الشقين السميكة ويطلع مسغول، لا تذبينا. من ليش؟ عندنا زلمة يحب النهار كله قرط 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 يغرط مسغول. وردة. ها ابويا. بعد ما لازم غداء. وردة. ها يما. يما السميكة ذبيها بشط شلاقة. يما تاليها وياك يما. خيبة إلا أدغلنا دغ. شنو غضيتك؟ ما تدري وين صرت؟ ما خليت مكان بالقصر ما دورت عليك، شنو سالفتك؟ شنو وراك شيء؟ شمالك؟ لونك مخطوف، صاير شيء؟ لا كل شيء ماكو. اقول لك شنو المحفوظ مد علي؟ لا بس زلمه سعل عليك. يا شلش؟ اقول له زلمه سعل عليك، يقول لي شلش، شمالك اليوم؟ يلا حتى تغدى. لا انا ما اشتهي اتغدى، تغديتوا. ما تشتهي شنو؟ تشغل من غير غدا؟ تفضل. راح اخذ لي غفه، عود لو قعدت اتغدى. اقول لك تفضل. ها شنو هي سالفه عمتك اليوم؟ شايفها نازله برا القصر، شنو تمشي قدامها؟ عمتي نوعه؟ ها كم عمه عندك؟ شاهي برا؟ كون ما تدري. فتنه قالت لي ما هي بحجرتها ومدوره البيت كله ما لاقيتها. كانوا طلعت شكو بيها؟ لا ما بيها شيء، كان ما كيف تشتم هوا تمشي قدامها، الا هذا الهوا ما ينشم الا ويا كشخيل. كشخيل؟ التياهو. أنا صديق. هلا حبوبة. طيب شمالك حبوبة فززتني؟ حبوبة اعذريني اشتاقت لك، قلت اجي اشوفك واقول لك شنو السالفة، راح تظلين حابسة روحك بالحجرة ما تضوجين. اسكت اسكت، لا انا حبوبتك ولا انت وليدي. ليش حبوبة؟ لانك تغيرت من ناحيتي. انا اتغير من ناحيتك؟ اي تغيرت من ناحيتي. شنو شغلك عني؟ ابوك؟ جاو لو شغلني حبوبة هذا ما يزعلك؟ ما يزعلني ايه، لكن يضيج خلقي من التغير عني. كنت من عندك حكاية تحكيها الي، من سامع كلام تقول لي اياه. انت تدري لو ما انا كان انت لسه محبوس بغرفة شلال. معقولة انا راحت سودا؟ شنو السالفة؟ صدق كذب؟ والله شنو هي؟ واحد يطلعونه من حجرته؟ معقولة؟ والله شنو هي؟ زلمه يريد يحكي وياه، صدق كذب. بس انا شو اسوي هسه؟ انا شو اسوي؟ راح اتسودن اتسودن. لا تسودن، ايش مالك تحكي ويا روحك؟ خايب، شايف لك واحد يطلعونه من حجرته. شلال، اولا لا تقول خايب، ثانيا انا صركاض لو مش بعينك، اي. رابعا يا طلعك من حجرتك. كشخيل. كشخيل؟ ايه. اوضاع اسمه وبرد شره، ايش عنده وياه؟ خويا اجا زلمة غريب يسأل عنه. دشينا انا وياه الحجرتي. اريد نشوف ياهو ايش عنده، شنو سالفته. ولان الزلمة الغريب يقول للكشخيل اريد احكي وياك لوحدنا. ولان كشخيل يلتفت علي ويقول لي اطلع برا. لا اخويا من رخصتك لا شيء، قبل اطلع برا. اقول لك اخويا الغيوي، انا قمت اشك بروحي، انا صدق من الشنقال. والعيبي يصير اخو شلش؟ ايه اخوه صغير بس فلك اسود. ليلة امس الله خلصه من ايدي، ولا انا داتشه بخنجر بقلبه ومخلص الوادم من شره. وكونك من ابو دخن ايش عرفك بيه واشتغلت وياه؟ ها انا تعرفت علي بابو دخن، بس حكيه كله على الدسيم ولزوم نقعد بيها، وصار لنا 5 سنين قاعدين ببستان شنيشين. ها هل شوفني انا صدق حرام وحلال، بس السالفة من وصلت للشتل قلت لازم اطلع منها ولزوم اخبرك بيها، من حيث انت والشيخة نوعه وثالثتها كلها بخطر. وهسه انت شنو غرارك؟ ترد لابو دخن؟ هرد لابو دخن شنو تسودنيت، ما رايد روحي، كان غير العيب يطس علي بليلة سوده ويحش زردومي حش. وانا شنو اللي يضمن لي انت ما متسوس منه وحكيك هاد كله كذب؟ هو روح ابوي ما حكيت الا الصدق، وانا هننطر منك تنشدني شنو اللي مخلي العيبي يدور عليك انت والشيخة نوعه؟ شنو قصدك؟ ما اعرف، بس انت مالك علم يا هالكتل شنيشل ومرته. سعيد عد عيناك، انت من اليوم صرت واحد من زلامي. آخ ما اعرف شلون فلت مني، لكن وين يروح؟ الزوم يرد لابو دخن، ويا ويله يا ويله لو نام ليلة عند اهله. وانت ظنك يرد لابو دخن؟ لكن وين يولي؟ اردوم يرد لاهله. كانت الهسه ما تعرف سعيد. شنو قصدك يا العيبي؟ سعيد نعيم ما هو غشيم وما يرد المكان احنا نعرفه. اقول يطلع من المتصرفيه كلها. هم ما يسويها، من حيث ما يقدر يعيش ويكتل الجوع. لكن ما تقول لي وين يولي، ما تقول لي وين يروح من عندي، الا يطم روحه بالقاع ويخلص. تجيك الاخبار يا نعيم. ايه يا بدير، هسه هلال وصرفناه، قول ايش عندك من سالفة؟ تا يلا. انا؟ ايه تا يلا، حلقك محشم. انا ما تحكي. انا رايد لي مرة. اقول له تريد تعرس؟ كان شنو واحد عن الزلم؟ لا مش هذا قصدي، بس قصدي انت حاط عينك على وحده منا بالسلف. لا شلون تعرس؟ انا قلت انوي واهلي يشوفوا لي. خوش. وشنو صايفه هاي المرة رايدها؟ وصايفه شنو؟ يعني بيضة، سمرة، طويلة، قصيرة، مربوعه، كل شيء كان. انت طايح شتيل. بس انا شنو رايتها مش طويلة. عاد باي حقك. وحلوه اريد. نعمل علوه، نعمل صينية حلوة. اوه خاب صينية جابها بالنص انت. الزلمة يريد يتزوج وانت تقول لي صينية. نعمل علوه. ايه؟ نعمل انا اتزوج اريد اتزوج. انت هم تريد تتزوج؟ يعمل علوي يصير عندي جهالة هواية هواية علوي. خايب انت مين طلعت لي؟ دخل لفظ شغلتي بالاول. بجد؟ انا اتزوج انا. كانت ما صار زواجك الا ويا زواجي؟ يعمل بدير، يعمل مو حلو. عاد انت الحلو. بدبسكم بدبسكم، شنو اللي لعبت روح هاي؟ هو انا ما معرس، الدور انتم لا والغصبه. هلا يما، الله يعينك. الله يسلمك يما. اقعدي اقعدي اقعدي. ايه اشوف انك تشيمتي. ايه يما تشيمت. اي دخليه يحمى التنور. ايه اريدك اليوم تخبزين لنا اشجار زين. خوش، هو هلي اللي مخلي علينا خبز، حتى السحاريب اللي ناطيها للحلال قارطها كلها. جا بعد هلي شو تقولين علي؟ اقول يما صدق هم اخوتك ماكو. شو شكو عليهم؟ شلون شكو عليهم؟ شو هسه يوقع ابوك وما يلقاهم يسوي لنا ربابه. عد لا جاوبينا، انت مو زعلانه وياه؟ يا تكنين علي صدق تذكرت. زعلانه وداعتك، لساني ما يطق لسانه الا يرد لي نادمه. يا تشاو لو ما رد. يا خاله شيلي شيلي، بيش مفاولتني. هاوك هني. وين ابوي؟ ولك يما ايش مالك؟ اقول لك وين ابوي؟ خايب ابوك نويب بالديوانيه، الا اخوك وينه؟ شو موش وياك؟ هذا موش اخوي. يا عليش ولك تسوى؟ خايب تحكي بيدت حالنا. يا ابويا يا ابويا. يا ولك قل لي تسوى شنو تعارك؟ شو تعارك؟ يتعارك، هاللغم هذا وين يتعارك؟ هذا يوم انا كان الرايح والجاي يغم بي. يا شنو السالفه؟ وتفهمنا؟ انا اريد ابوي يتدخل، لا وروح جد ثجيل ذاك المات وما شافته عيني. بس يقول لي هو خوش زلمه. ابوي؟ اي اي والله يما ابوي بخيل. بخيل بخته. يما ابوي تسالف بيه الواجب. يما وتحنى بلحيته. عين عليك. يما ابوي يا محلى صباحه. يما يا محلى مسيته. اي والله يما. اقول لك يما هو تزوج لو مات من غير زواج. حريش اللي طمك كان مو انا وخالك وليداته. صدق وانا ابن بنته. هليل فضله، شنو السالفه الجاي عليها؟ اي صدق. شوفي يا نويميه. يا انا في دوره قلت لك لا تقول لي نويميه، لا انا مو شماء. يا ابويا اعرف، انا اعرف كل زين انت امي، اعرف، لكن انا من اتعصب اصير اقول لك يا نويميه. ايه شا واحد عن ابوي. شوفي يا نويميه، انت تقول لي اللي بدير لا يتورط وياي، من حيث انا يو تعصبت ما حد يوقف بوجهي. لا ها ابوي، ها ابوي اجي اجي. شنو السالفه؟ بويا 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 بويا. طلع بالغيوي صارت مو سوى له مشكله؟ لا ابويا لا لا ابويا مبينه. لا ابويا ابويا انا عندي سالفه وارد اخذ رايك بيها. ولك جا هو اللي عنده سالفه يهرج الدنيا. لا ابويا بس انا احسي هيش غوي. ايه مطرب. كان انت غير ما سامعني من اغني. بسك سالفه غنى لا تجيب على لسانك، لا ونروح ابوي اكسر ضروسك واخليك كثرم لا تعرف تغني ولا تعرف تاكل. لا ابويا وروح ابوك انا سالفه الغنى بطلتها، بس شني انا عندي سالفه اذا ترخصني اقعد واقابلك حتى اقدر ابويا شني اخذ راحتي بالحكي. بالله قابلني واحكي. يلا اقابلك. انا هم مقابلك. خليني نشوف. ويقول لك ابوي ما يتحكى، شو قال لي قابلني. يا قال لك ولك شكو غيرها يا امي. ايه ايش قالت امك؟ يا هو يا هو مضيس خلقنا منك غيرها. شلون ولك؟ اي ما تخلينا نتقرب لك، نحس بحنانك، بعطفك، نريد نوصل لك ما نقدر من وراها. اي وداعتك انا دائما ابوي اقولها ابوي ترى خوش ابو، طيب، حبيب، وهي تقول لي يا هو عذيب، هذا ابو سميكه لا تامنوا له. اخ يا طلاب تسمعك. ولك يمه انت واخيك ما تقول لي شجاكم. كل شي ما بينا يمه، كل شي ما بينا. جا هو ايش قال لكم؟ خايب هو لو حاكي نزلك. ولك لا تدولبني، ولك احكي ايش بيك انت واخوك؟ ما مشي يمه ما مشي. قلت لاخوي هلي من كونك مالك نية تتزوج انا اريد اخذ لي مرة وهو تسودن. هي هاي السالفة؟ اي والله هي. وهسه انت واخوك تطالب على ياها تتزوج قبل هم داكم. جا ظني تظل من غير مرة. ولك هسه غدت لكم لعاية وحسكم يجيب التايه، عبالنا سمعانين شي صار بيكم شي. انتم على العرس يا يا مدمغين. وش يمه لحقيني وش يمه؟ يا يمه اظن ابوي تولى علي. يمه يمه تولى فالي. لا تزوجنا. لا لا ابوي بطلت، ابوي بدوي يمه لحقيني. يا ابويا يا ابويا بسك خلاص. شنو بتولي لك عدو؟ ارد اقضي قضيان هالناموس تز. ابوي سوى هو سوى؟ اسألوه، روح اسألوه، سألوه سوى شنو؟ يريد يتزوج غير؟ ايه؟ حقه شنو؟ ولد وكبر وتعدى 20 ربابه بعد خلاص شنو ثاني؟ اخ يا ابويا من شنويمية انا هم اريد يتزوج بس سألوه المن رايد. المن رايد؟ قل لي المن رايد. ولك سقطل، ولك رايد فتنة بنت الشيخ عجاج. يا فلك طرك ولك يوم ايه عاونيني عليه. قامت عض امي. خلي الوادم كلها. دق عليه موجود، دق عليه. زوم على دنياك، زوم على دنياك، واشرب من زمانك مرر، زاد اللي نولك خشب. الله يساعدك اخوي علي. لا لا برويض الله يساعدك. شنو السالفة؟ واحد منكم يركب على المطي. تعال بالله، تعال تعال تعال. انت يا هالقايد فوق ضيم المطيمه. بعد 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 انتم يا مالكم. بعد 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 قم يلا قم قم نروح لهلك. قم يلا قم يلا قم. تعال تعال انت تعال تعال. زوم على دنياك يلا، واشرب من زمانك مرر، زاد اللي نولك خشن، احذر غصته لو مرر. لا يمشي جا غير يمشي ينشلع قلبي. خايب شمالك؟ احكي ابوك صار عليه شيء؟ لا جا شمالك تراجف وحالتك حاله. ابوي تولى هلال دقاق واخاف يجي وراي. عليش؟ عود قلت اخذ لي مرة. يا فلك طرك، جا هليل شعليه؟ هليل لا يرضى يتزوج هسه ولا يخليني اشوف دربي. دش على ابوي ما ادري ايش حكى وياه، هل تولى دقاق؟ جا عذيب لا يرضى بنت تتزوج، لا زلمة شنو يريد يقعدكم قبال العمر كله. يما انا شوية على الاقل انا احلى واحد بهذا السلف كله. زود ابو شي لا تشعمت عين ذبح. انت بهاي يما صدقت، مال انت احلى واحد بالسلف. ايه من ليش؟ طالع على امك يا بعد امك يا يما. فدوة. لا يما ما بيدنا شيء، البت بنت شيوخ. عود ليش ابن الشيوخ ياخذ يا هتشان وابن المدري شنهي ما ياخذ بالشيخ؟ هذا ظلم. خويا هليل انت شايف هالفتنة؟ لا. جا شلون تريد تتزوجها وانت ما شايفها؟ بالله طلعت موش حلوة. جا حتى لو وصيفه. شني غير بنت شيوخ انا اتبطر عليها؟ بنت شيوخ لزوم تطلع حلوة. خاب يما على كيفك وتهدى يما، احنا وين والشنقال وين؟ عمي لا تقلبها علينا. خويا هليل بنات السلف ترى ما خافرات، ولو نويت نخطب لك الاحلى من فتنة. شا شنو رايك؟ انا يو فتنة يو ما اريد، وحتى لو هذا بدير يتزوج قبلي ما يلوم الا روحه. اتزوج وغصبا ما عليه. جا هي شنو بكيفه؟ يا طرقعت السود. خايف على كيفك ولك يا اقول لك انت متغدي؟ لا لا جوعان. شا جوعان جاي تاكلني؟ شغال فرشتك عمي بسك ما اريد تفريج، هذا تفريج. اسمع خلي اقول لك انت لا تاخذ نحاس الفاصل بحكيك هذا، ولو هلال ما له راي، شنو ابوك ما له راي؟ جاي يوقف بطريقي يا يمه. شا موش هالواقف بطريقي السكينة تخاطري يا يمه. وانت علاوي هم لا تسكت، لزوم تروح لابوي وتاخذ ورده من عنده حتى لو بالقوة. على كيفك انت، على كيفك، لا تقلبها بينا. تروح لابوه ولو هو ابوك ما ينشرع، يصير ابوك ويصير خالي واخوها المسيكينه اللي مدولبها من صغرها. اي والله يا يمه مدولبني من صغره، باش ما له رداد. اي على كل انا اشوف هسه تروح تعوف السالفة كلها وتروح لاهلك. شاو هلال؟ شبيه هلال؟ خاف يقتلني. قلت لك خاب اصيبك بسطره هسه وودر عنك، يصيبك شا صار لك ساعة تهتف وكأنك طالع بمظاهره وانا ودحرق البيت وانا خاب على كيف بدير. خايب يعمل قم مثل ما قال يعمل قم. يلا قم قم قم. شنو السالفة اخوي عليو؟ قوم اقول له تندل الدروب مال الباب قبر هذا منه هيك وتطلع. يلا هيك صارت عليو؟ اي هيك. شا اشوف لك مرة غير ورده وانت منهي. خايب ول خايب قم. لا يا يما يما يقول منهي جاوني الاخو ينهى. يما هيك قالوها ما يصير. يا يما صار له ساعة يغمل علي. يعمل يخاف من الي. عليوي حلو حلو عليوي عليوي حلو. طيب هدني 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 هدني. انا اشوف انك اليوم مش طبيعي. انت ايش رايك؟ عليوي عليوي اريد اتزوج. كله من العيبي. انا بس اريد اعرف احد مسويها قبلك؟ ها خويا زلمة يكرهك ومهزوم منك، ايش مدرينا ما فاضحنا بالدسيم كله والدور تقعد وتقعدنا وياك بالقهوة. انت مش دوم تلح علي وتقول لي اطلع واطلع من حيث ما حد يعرفني ولا يعرف بدقايقي. صحيح صحيح يا اخوي، لكن قبل ما يغدر بينا سعيد خويا تشفى الشهر وخلنا نطلع من القهوة. خويا العيبي بروح لك فدوه لا تسوي لنا مشاكل. خلنا نعيم لا تخاف، خلي قلبك قوي. شو جاك اليوم؟ ما تقول لي شو جاك؟ خويا انت ظنك انا خايف على روحي؟ لا يا العيبي لا، انا لو خاف على روحي كان فارقتك من زمان، لكن يا اخوي انا خايف عليك. اي ومثل ما تقول انت انا خافا عليك من روحك. خايب كشخيل من يوم طلع الشيخ عجاج من منصبه هو ساكن يوب بيت نسيبه يوب غرفة شلال، أمن ما يختلي القهوة إلا يرجع سركال. زين يا اخوي، جا احنا عليش جايين لهنا؟ خايب مليت، اريد اشوفن واسمع الوادم. قضيت عمري كله وحيد. لا تنسى اذا تريد تعرف شي يدور ما يدور بالسلف اقعد بقهوتها. جا انا مو كل مده ادزك انت وهذا النذل سعيد تقعدون هنا. شجاك اليوم؟ ما تقول لي شجاك؟ اقول لك ضماد هذا يا زلمة دخل على المعاون. زلمة؟ كان قلت لك مرة ولك شفته زلمة هو ودشداشته ويشماغه، شفت على المعاون قبل حتى انت ما اعترضته. زلمة وعنده صغيرة ويا السيد المعاون. خايف انا اعترض عليش. خايف كان قلت لك تفتشه، بس هيك هو دخل قبل على المعاون حتى لا احترمك لا خلى غدر. مع الاسف ثابت غير الذيب بالتوقيف والواويه قامت تاخذ راحتها. شوفوا لك ضمد قل لي هذا يا ها ولكن زلمة ترى وروح ابوي طيح روسك. حريفي لو تترك هاي السالفة هواي احسن لك. مع الاسف اي والله قمتوا تضمون علي اسرار السلك. عريفي شو اقول لك؟ انت فضيحة، خاف اقول لك والنوبه نذب وياك بالتوقيف. روح روح يا ضمد، خربت حيف على الليالي اللي كضيتك فيه النايم بالواجب وعفيت عنك. عريفي مو قلت لك انت فضيحة وما ينضم عندك سر. خايف اسكت اسكت خربت اسكت. عريفي ومن كون اقول لك ياهو اليم المعاون تحكي وروح يدتي نوفه ما احكي بس قولي يا ضمد. وهذا كل اللي شفته؟ نعم سيدي، وظليت وراه من طلعت من البيت هو وشلش للزرع اما رجع، وظليت اتنوع قرب البيت سيدي، وما دخل عليه سيدي غير ولد موش طويل ولا قصير سيدي، قصير سيدي، وطلع طافح ويركض تقول وراه هدابه سيدي. زين انت ما عرفت منو هذا الشخص؟ لا والله سيدي، من حيث جنابك قلت لي ظل يم عليوي، وهل بغيت مناطر قرب البيت سيدي. شوف دشر، من الايام الجاية اريدك تعرف لي شكو واحد يدخل البيت عليوي وشكو واحد يلتقي بيه، مفهوم؟ مفهوم سيدي. لان عليوي اكيد يعرف لشيء انا دا ادور عليه. عريفي ما تقولي ليش غاث روحك؟ ولك شلون ما انغث؟ شلون ما انغث وزحطوط ياخذ مكاني؟ هسه يو شرطي اول اغلها ضابط صف، مو شرطي وقشر. اخ لا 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 الا استغيل، انا ياخذ مكاني زحطوط ويراقب الناس، وانا المسلك اللي غضيت 25 سنة بالسلك اراقب اللصوص والمجرمين والمتهورين، تالي ينحرم السلك من خدماتي. عريفي هسه ما صار شيء. شلون ما صار شيء؟ تدري صوت انت؟ ادري عريفي، كان انت من ودوك تراغب عليوي، شو جيتنا بطرق غصة والي حلب. ولك لا جيب لي طاريها، ترى الان فتقت جيب اللي يخيطها. اخ يما اليوم ارضى اطلع الحفر لكيتني من ابوي كلها. اليوم اطلع دهنك اليوم. اطلع دهنك اليوم. اطلع دهنك اليوم. ان شاء الله يا من تعرف الرخاوه شبيك ولك هيك ولد اخوك. يما انت مالك غرض، انا هذا اخوي الصغير وارد اربيه. خير الشب وراك جاي هيك التربية، تربى اخوك بالعقال؟ شا ابوي بيش ربانا بسعفه هم بالعقال، ابوي مسدني 33 عقال، اعطيكن كلهن البدير يلا افك منه. يما زدته ولا زدته؟ ولك دهر فرق طالع ظالم على بيك. ما اعرف، هن 33 عقال، يا كلهن بدير يلا فوخن، انا الله لا يكذبني هسه ايش قد طقيته؟ 25 عقال. لا 28 عقال. 28 عقال هم ما يخالف، 3 طيحناهن الك الخاطر ام نوميه، هن 33 عقال، انا طقيتك لحد هسه 25. اقول يمه انت قوية بالحساب. 33 يروحن منهن 25 ايش قد يبغن؟ والله يا نويميه 16. 16 عقال. 16 غلط غلط، مو يجي الحساب. وتغلطني بالحساب يا بدير، انا اخوك الكبير ما يهم غلطني، امك تغلطها بالحساب ولك، امك تغلطها بالحساب. تعرف فرطوني ان شاء الله انت شنو يا وليتنا ولك يا شنو يا خاله قاعد تتحاسب وش قدامي على العقل وعلى الكتل خاله، تحاسب وش قدامي على الحلال على طعام على فلوس على الكتل، الله لا يعطيكم شغل وانتم ما سمعوا وروح ابوي. البخته. اي والله يما عيب عيني عليك ابويا، ابويا ما تسمعنا حبتي يما، وعلى شاربك سقطت دمعتي يما، ابوي زود علي ابوي بخيت كلش بخيت عبت عيني. يما هو معك يا بعده؟ شنو هي؟ اسمع يا سعيد، ولزوم تسمع عني، أنا اللي يخدمني أجازي مجازات الشيوخ وربي بيدي هاي، وأخلي زلمة يوم مشى بالسلف يحسبون له 1000 حساب، واللي يغدر بيه أخليه عبرة كل الطوايف واطلع منها لا جن بيها ولا بطرواها. وانت يا اخوي إلك سالفة غدر جريبة وما هي بعيدة. اخوي انا مو قلت لك الوازاني على كتلة العيبي، بس السالفة هم ما تطمن، وزيادة للأمان أريد أجربك. جربني وشوف تريد تقص ايدي؟ اجيب خنجر هوا وقصها. لا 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 لا، ايدك انا رايتها ومحتاجها، السالفة مضيجة خلقي. ادعي هناك، انت بس امر واترك الافعال على سعيد. يا الغيوي شو مو كبر الباب ما تدشن تستحي. لا لا سلامتك سلامتك يا كشخير، انا توني وصلت ولن الباب مفتوح. تعال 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 تعال. هلا أمية هلا. هلا بيك. الغيوي نسيبي وصركال شيخ عجاج آل شنقال، وشوف انا شلون نسيت. صركال والغيوي يعجبك، زلمة زين وتفاق. شنهي ذاك اليوم دش بستان بيت شنيشن. تشرفنا. ما عرفتنا بالاخو. سعيد صديق قديم ومن غرية ام القطع. من ام القطع؟ ام القطع بكركوك؟ لا بس هم بعيدة. المهم الحال هناك ما يساعد، واجا الاخو عود يشوف له شغيله. انا ايش قلت؟ قلت نسيب الصركال بلكي يشوف له شغله ويصير واحد من زلامه. زعم انا سمعت اولاد اختك ابوهم مبطلهم، وصركال قداش كبره يمشي من غير تفاق، هاي ما تصير. انا من كان الصركال كان عندي تفاق اوديه مناه مناه. ها اخوي ايش قلت؟ زعم تخلي للنسبة خاطر خال جهالك. اما وين؟ سعيد خوش زلمة وخخيته خادم. خوش خوش. اقول لك صدق المحفوظ طالع للديوان. يلا لا نتوخر. يلا مشينا من رخصتك سعيد. براحتكم، الله وياكم. انت من باكر ترافجني. تابر عمي. يلا مش لا نتوخر. ايه يا سعيد، اظن السالفة صارت اصعب. خلصت من العيبي طحت بكشخين.